ما ارتحتش، راني قمت 9 ولا 9:30، ما ارتحتش. خرجت مرتين من الدار، قضيت القضية الاولى ورجعت نجري وعاودت خرجت، عندي rendez-vous عملته فيسع فيسع وعاودت رجعت للدار. وتوا كنت نعمل في المونتاج نتاع البارح نتاع RBS وباش نهبط les stories، خاطرني عندي rendez-vous واحد اخر، ومن بعد باش نبدا نحضر في les 15 outfits اللي انا من نهار اللي حكيت عليهم. bien sûr يديا بردت وما عملت حتى شيء. حبيت نقول لكم بعد ستوريات نتاع اليوم نتاع RBS، نظرتكم على ال cosmétique راهي باش تتبدل، وباش dorénavant تعرفوا مش اي produit ومش اي ماركة تحطوها، surtout على وجوهكم. وفي اخر story فما un excellent plan، مش un bon plan، فما plan ماهوش normal، artiste، une vraie artiste اللي انا كان خلتنا الموت، قسما بالله، ان شاء الله هاو قدام الناس الكل، مستحيل نعمل اي événement marquant في حياتي ونستحق فيه معناها عبد يعمل جو وما نكلمهاش هي. un coup de foudre، وباش نتاقيها لكم في اخر story، راني bien sûr خذيت لكم ال contact نتاعها. يا جماعة راهو événement événement مش تفدليك، الوالي حاضر وميديا الكل حاضرة وفازات والمسؤولين على الاخر نتاع الساحل presque الكل. شوفوا الديكو امان، حنوريكم بالكدا. شوفوا ال coin هذايا، y aura une présentation bien sûr لهنا، على خاطر فما حاجة جديدة باش نقولوا عليها في l'événement. هوني bien sûr فما pause café، حاجة اكثر من واضحة. كما تراو يا جماعه، انا راني قاعد نحكي بشوية على خاطر مروه قاعدة تعمل في ال présentation نتاع l'usine نتاعها ونتاع الخدمة. للوالي والجماعة اللي حاضرين الكل. زاد من عند راجلي باش نشري المواد الاولية ونصنع، ومن بعد قعدت نطور. donc اول chiffre d'affaires عملناه c'était 33000 دينار. donc 2017 كبرنا، 2019، 2020، معناتها لين توا 2025 وصلنا ل 25 موظف قار، وعندنا presque 100 موظف غير قار saisonnier. donc جمع الهندي، جمع les plantes médicinales et cetera. chiffre d'affaires قاعد يعمل في évolution بشوية بشوية. قاعد يعمل في évolution معناها متوالية هندسية مش حسابيه. معناها من الاول accumulatif ومن بعداش ولا حتى 2021 كان اكثر، ما صلحناهاش احنا بصراحة. ان شاء الله لهنا تولي 7. اكثر، فتنا المليار 2021. L'aromathérapie هي نستعمل les produits de la phytothérapie باش نعالجوا بهم رواحنا، معناتها مش حتى ال cosmétique هكا. La certification ISO 14001 via la protection de l'environnement, elle est en cours, et la certification ISO 22000 اللي هي تبع l'alimentaire، خاطر نحبوا نبداو نخدموا les compléments alimentaires ان شاء الله. ان شاء الله ربي ينجحك ويوفقك ويوفقكم الناس الكل، واكيد مجهود فيه بصمة شخصية، والكل هو كذلك مجهود جماعي، معناها بالطبيعة معناها تقول هذا كله مش اختيار ال groupe نفسه مع بعض الناس الكل. ايوه يا جماعة، حبيت نوريكم كي يبدا عبد فاهم روحه في شنو يعمل، وكي يبدا فما des pros de la com. شوفوا حتى ال branche معناها elle est étudiée، تو هي marque naturelle، du coup معناها ال pause café عاملينها naturelle و healthy. donc عسل، غله، fruits secs، fruits séchés، détox، هاكم تراو هذايا هاو فيه مسفوف وتشيز كيك، وحتى les jus معناها ils ont choisi معناها des jus qui plus ou moins bio، مش معناها la citronnade la fraise. بالحق bravo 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 المروة واي عبد يخدم معناها مع RBS، خاطر le moindre détail عسوا عليه وخدموه بالكدا. Outfit of this afternoon. حسيلو يا جماعة، كيما ريتو توا صارت l'inauguration officielle نتاع l'usine نتاع RBS. Du coup توا قاعدين نعمل في visite باش نشوفوا l'usine شنو فيها و de quoi elle est composée. اما safety first، donc باعكم در العباد الكل لبسوا باش نوريكم، ما لازمش نحكي بالقوي كالعادة. فهمتوا علاش le jour où كلموني RBS على le partenariat قبل طول وهنايا مغمضه، خاطر راهو اللي يحكي cosmétique، اللي يحكي des produits يتحطوا في الوجه في ال peau surtout، راهو لازم يكون هكا، راهو لازم يكون هكا. شوفوا l'usine ما شاء الله، خلينا نوريكم بالكدا. شوف. Laboratoire d'analyse avec un département qualité, la salle de production bien sûr، معناها وين يخلطوا les formules. هذه la salle de conditionnement، normalement وين يبدا عندك ال packaging وتصب فيه ال produit معناها قبل l'étiquetage، و bien sûr ها هو l'étiquetage يصير هوني، معناها هوني وين تلزق l'étiquette على ال packaging البرا. Un service commercial، حاجة اكثر من واضحه، و direction générale، هذاك بيرو مروه في l'entrée من غاديك. هذا اش معناها cosmétique. انا راني خدمت في multinationale، كنت نبيع في ال cosmétique وعندي فكرة ونعرف اش معناها cosmétique ونعرف اش معناها usine ونعرف اش معناها ISO و certification ونعرف اش معناها حاجة de qualité. راهو هكا ال cosmétique اللي باش تعاودوا، نقولها، اللي باش تعاودوا تحطوه فوق وجوهكم راهو لازم يخرج من بلاصة هكا، مش في كرذونه وعباد تخلط وندرا شنو، ولا تمشي تسوتريتي عند اتوليي الكبر نتاعو متر على متر. ربي يعين الناس الكل، اما ال cosmétique راهو لازم يكون هكا. هذاك علاش RBS déjà عندها les certifications هذوما الكل وعندها قداش من ايزو، وهذاك علاش كيف كيف قاعدة تبيع لبرا وتنجم تخرج سلعتها لبرا légalement. انا ما نجم كان نقول je suis très fier اللي je fais partie d'une équipe pareille. هاكم تراو يا جماعه، الناس الكل لابسه l'uniforme هذاك jetable قبل ما تدخل l'usine، sans exception. فهمتوني كيف قلت لكم c'est une marque locale اما avec des normes internationales. شوفوا انتم، تبارك الله، les équipements الكل موجودين. Donc هذايا le magasin الاول يا جماعه، هذايا l'entrepôt نتاع ال packaging، معناها ال packaging اللي يستحقوه في الخدمة نتاعهم الكل. هاكم تراو بالنظام، شيء منظم ب les indications الكل، les flacons، معناها الحاجات اللي يستحقوهم، les pipettes، la salle de production، les machines bien sûr en aluminium. شوفوا تبارك الله. وال magasin B والا l'entrepôt B اللي هو l'entrepôt نتاع ال matière première، كالعادة النظام. هاو exemple يا جماعه، هذوما les huiles végétales اللي يخدموا بهم كل شيء. هذايا نتاع figue de Barbarie، هذايا abricot، macadamia. والله عندنا des produits من 8000 يبدا السوق. تصور. وال moyenne c'est 30 دينار. ويا جماعة راهو ال plan تاع l'usine ماهوش مختار بطريقة اعتباطيه، معناها مش بالزهر. انا راني قلت لكم مرة اخرى، هذه حاجة استنتجتها وحدي، donc هاكم تلقاو بال logique. Donc ال magasin الاول هوني l'entrepôt نتاع ال packaging، تهز ال packaging نتاعك، تتعدى تدخل من تالي، فما accès لل matière première، من ال matière première تدخل لل production، من ال production باش نتعداو لل conditionnement. L'étape الاخرى هي l'étiquetage، وين باش تلصق l'étiquette على les bouteilles. اللي حضروا بعد le conditionnement وباش يخرجوا لنا des produits finis كيما هكا. وهوني اخر département يا جماعة اللي هو le service commercial، وين تلقاو بالحق l'entrepôt اللي فيه les produits finis الكل كل كل. فاذا كان فما عباد قرابة bien sûr تسكن في الساحل اللي راهم ينجموا يبيعوا لكم هوني sur place، خاطر ال magasin هذايا كيف كيف يبيعوا فيه هوني على الطاولة هذايا، يحضروا les commandes نتاعكم وكل شيء منظم. ما نحكي لكمش على الراحة وما نحكي لكمش على l'accueil، et surtout ساره وايمان، الحقيقة انا فرحوا بيا بالكدا بالكدا وزادوا حكيوا لي على برشا produit ات ما نعرفهمش. شوفوا تبارك الله قداش من produit، باش تعرفوا لي انا ما نجمش راني نحكي على كل شيء، معناها راني قد ما نحكي مش كل شيء نجم نحكي عليه. Donc bien sûr كي تجيو وحدهم انتم البنات تاعكم تراو كيف ما صار ما غاديك، elles sont dans l'optique de conseil. واش معناها؟ معناها تنجم انت كيف تجي حتى sur place، كيما كي تبعث message sur انستغرام، تنجم تسالهم حتى على الانستغرام كيف كيف، راهم يقولوا لك شنو هو le produit وشنو هي la gamme اللي تمشي معاك. وحبيت نختم معاكم يا جماعة ب citation.